لكم السيد الفريق، الدولة عصابة ما تسقطها، ناس ساقطين مثلكم ما تسقطها، هذه دولة طبعا. واذا انتم ساقطين، شوف. ما شلت سلاح. مع احتراماتي ولا كلمه، مع احتراماتي للطيبين، والله خلونا نحكي، مع احتراماتي للطيبين من السنه، اذا انتم ساقطين، عندنا اهلنا الشيعة عامرين ويظلون عامرين وعلى راسكم ويدوسون على راسكم بالقندره ويجيبونكم قصبا عنكم على خلفكم، ولا تصدقون واحد سلم على داعش ومشى مع داعش وتنفس مع داعش الا اطير راسه لو مر من عمري يوم. واكو ناس بعد احرص مني على هذا البلد واكثر مني ووطنيتهم اعلى، بس انتم ناس ساقطين وتظلون ساقطين وتظلون ذيوله وتظلون ما تستحون. يوم تتآمرون وتجتمعون عند اخوك هذا الساقط الوسط، انتم ولا كلام. ايش؟ يوم تتحاجون على البيوت انه عسكري، لا ولا كلام. اسمع اسمع. فهمت؟ وتتآمرون على البيوت وتشيلونها كلها، تفجرونها وتجون تذبحون ولد الناس وما تجيبون رجالكم، والساقطين مالكم يجون على امهاتهم تقولوا لهم اذا بكيتوا نطيح حظكم، لان هذول كفره يا زنادقة يا خنازير، وتروح تعاقد على قاعتي. يعني انت من تعاقد على قاعتي شو تفكر؟ عندك انت عندك ناس ساقطه كلها تنيج، تاريخهم تعرفوا شنو؟ تاريخهم تعرفوا شنو؟ انتم تنيجون. حسن دلولة كان بالحويجه يكسرون الطيز وبيض عصافير قرب وينيشون وشوف على العين هذه. انتم ناس من هالجماعاتكم غير الساقط، لو امه لو اخته لو هو، واكو بيهم ياخذون ثلاثة هزوا كبش والطنطل. من هالبيكم عامر يا قواويل، بالقرعة لا طيح حظكم، بالقرعة لا اهل ولا واحد ما اقل منكم يا كلاب. تحسبون تفلتون، مو ذبحتوا ولدنا وقتلتوا، ما خليت لا صغير ولا كبير، وبيوتنا فجرتوا ونهبتوا مال الناس وتمخترون. شنو موفقة ولا شنو موفقة؟ حكي نيج يحكمكم. شنو حسن دلوله؟ شنو محمد خلايف القوة؟ شنو سد القوة؟ هم شو وقت صاروا؟ ينعدون مع رجال ذيوله وبالمزابل يا مزابل. والله يا حجي تعرف تاريخ. جاكم القصاص، دحجوا، جاكم القصاص، وروحوا سولفوا وخل كل السياسيين معاكم عبرطوني. لا ترحم. احنا والشيعة ايد وحده، والا نكسر روسكم واحد واحد، والا نبول عليكم يا سفله يا ساقطين. اسمه بالكامل. هذا حسن احمد عيسى. احمد عيسى، حسن القنه واحمد عيسى. انت منين لك احمد العيسى يا ولد؟ شو اسوي؟ انت حسن القنه واخوك حسين الوسخ. حسين الوسخ كان عضو فرقه ناش ام الدنيا، وهسه رجع استلم داعش وقام يشتغل معاهم. كلكم ساقطين. هذا أحد عصابات داعش، ألقي القبض عليه اليوم صباحا، ومطلوب العمليات صلاح الدين، أحد العناصر المنتسبين، ومنهم دور الفريق الركن اجتماع ناس عمليات صلاح الدين. وهذا الشخص من دفنه موفق عليه حويجه. موفق وين دافنته؟ والله انا ما عندي يا حجية، بحظي وبخدي يا حجية، يا حجية والله. تعاقد على عرض فريق ركن مع ناس سعدون، ومن الحجي حجي عبد الغني السعدون اخو فريق جمعه، احد المجاهدين والمقاتلين المحررين للشرقاط، ومن ابرز المجاهدين، اول من قامت بتفجير دور الدواعش والارهابيه من موفق حويجه ومن بايعه ووالاه في منطقة العين.